باي أزكى بيتزا في العالم كله. نقول بسم الله. أزكى خبزة مع البطيخ خبزة البيتزا. أنا أصلا مش عارف ليش هذه البيتزا مش من الشغلات العادية اللي بناكلها دايما. هذا لازم تكون مرة في الأسبوع على الأقل كلنا نعمل هاي البيتزا. البيتزا الصح هي هذه: كاسة طحين وكاسة مية. المية بتكون دافية على قد ما احط ايدي فيها اتحملها، يعني حرارة 37 38. بدوب فيها ملعقة صغيرة او كبيرة عسل او سكر، وبنزل فيها ملعقة صغيرة مليانة خميرة يعني زي 4 جرام. بدوبهم كلهم مع بعض وبنزل عليهم كاسة طحين، كاسة مية الى كاسة طحين. بخربط الخليط هذا منيح وبحطه على جنب، بسكر عليه زي 10 دقائق ربع ساعة عشان اتأكد الخميرة شغالة. اذا شفته بدأ يطلع لفوق شوية بتكون شغالة، بحطه في الثلاجة قبل بيوم ويعطيني العافية. وبعدين ثاني يوم ثالث يوم وقت ما بدي جاي على بالي اعمل بيتزا، بكل بساطة بدنا نكمل العيارات اللي هو المية مع الطحين. بدنا نسبة المية للطحين تقريبا تكون 50% إلى 60%. يعني حطينا كاسة مية وكاسة طحين، بنحط كمان كاسة مية تكون دافية شوية وبنزل فيها ملعقة كبيرة ملح، وبعدين بنزل الخليط عليه. مش لازم يدوب تماما بس يدوب منيح. وبعدين باقي كمية الطحين بدي تقريبا كاستين ونص، يمكن احتاج 3 كاسات حسب نوع الطحين اللي عندكم. المهم بدي قوام مشابه لهذا القوام، بدها تكون طرية. بخربط المكونات منيح بعدين بدون ما اعجنها ولا اشي. اول حاجة بسيبها ربع ساعة تتفاهم مع بعض، بعدين بعجنها. لازم اعجنها 10 دقائق على الاقل بالايد، واذا عندي عجانة بستعملها. انا بصراحة عندي عجانة فبدي احطها في العجانة. بستغلها 10 دقائق لربع ساعة تضل تعجن منيح لغاية ما تعطيني هذا القوام الطري، وشوية بتلزق مش مشكلة. بكورها كورة زي هيك، بلملمها على بعضها عشان ايش تكون مصمطة والهواء يبدأ ينفخ فيها من جوا. بعدين بخليها تخمر نص ساعة إلى ساعة أو لما يضاعف حجمها. بعدين بقطعها القطعة اللي بدي إياها، بس البيتزا الكبيرة تقريبا بدها 250 جرام، فالكمية اللي عندي هذه بتعمل 4 تقريبا. بقطعهم بكورهم، لازم أكورهم بالطريقة هذه، ألمها على بعضها وخلي فيها شد من السطح اللي تحت. بعدين بقلبها، شايفين كيف شادة؟ بضغط اصبعي عليها كانه منفوخه، كانه مليانه هواء. هو هذا اللي بدنا اياه. شويه طحين في الصينيه وبحطهم على جنب. وفي المرحله هذا لو بحطهم في الثلاجه لثاني يوم يا حبيبي بيكون الشغل الفن اللي 100%. وهلقيت بشغل الفرن على البلاطه، اي بلاطه عندي حجر حديد اي شيء، حتى لو صينيه الفرن العاديه ما اخليها برا واحط البيتزا عليها وادخلها، لا احط الصينيه العاديه في الفرن تسخن، بعدين انزل البيتزا عليها وهي سخنه وهي جوا الفرن، وبخليها على الرف اللي فوق اعلى حراره عندي بحطها، وبشغل الجريل كمان. هيك بعمل اي نوع بيتزا. بس انا اليوم جاي على بالي بيتزا البيستو مع الطماطم المجففه، اطيب بيتزا عملتها لحتى الان، مع اني بحب المارغريتا العاديه هكذا بنعملها. البيستو بتعرفوا سهل جدا وانا عملته كذا مره فانتوا عارفينه اكيد. درستوم بقسمه من النص وباخذ منه العرق اللي في النص هذا اللي متخبي، لانه بيقولوا انه هذا هو اللي فيه الريحه القويه، وبدقه في الهاون هذا الفخار مع شويه ملح. وبعدين بنزل عليه ورق ريحان 20 30 ورقه قد ما بدي، بدقه منيح. بنزل عليه عصرة ليمون، نص ليمونة أو ليمونة، وبعدين شوية زيت زيتون من اللذيذ هذا. وإذا عندي بارميجان، إذا عندي، مش شرط يعني، هو شرط لأنه هي في الوصفة الأساسية بدها بارميجان، بس لو ما عندكوش مش مشكلة لأنه الزيت فيه دسامة كمان. الله الله الله، هذا الشغل الصح ولا بلاش؟ وهيك البيستو صار جاهز، يعني بيستو من خده. بكرة أعظم إشي في حياتي عملته. يا الله. وبعدين بكل بساطة عندما تيجي الساعة السعيدة وبدي أعمل هذه البيتزا الإيطالي الرائعة جدا، بكل بساطة بجيب العجينة هذه القرص، بحطه على شوية سميد ناعم عشان أعرف أشكلها وأتحكم فيها. بضربها بوكس بإيدي في النص، وبعدين ببدأ بإيدي أدفش فيها لبعيد وأضغط عليها للأطراف، بحيث إنه الطبقة اللي في النص تكون رقيقة كتير والعجينة تندفع ناحية الأطراف وتعطيني هذا الشكل الدائري. بقلبها يمين شمال وبضل أعمل نفس الحركة لغاية ما تعطيني هذا الشكل، وبعدين بلفها بإيدي التنتين هيك بصير 100%. بحطه على اللوحة تبعت الفرن. وبعدين أول شيء المارغريتا العادية اللي كلنا بنحبها، صوص البندورة أنا خلطته بالخلاط بس ما كانش لازم أضربه بالخلاط، شوية بارميجان، الجبنة الموتزاريلا هذه، ورق الريحان، رشة زيت. يا سلام، الله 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 الله، يا سلام على النفخة. سخنة بس فيش بدنا ناكل. نقول بسم الله. يا إلهي. ونيجي للبيستو. يا حبيبي على البيتزا هذه ما أزكاها، نفس الطريقة بس بدل البندورة بحط صوص البيستو هذا اللي زبطناه. الله الله، هذا الشغل الصح.
احلى شغل. وبدخلها بالفرن بالاول بدون جبنه، لانه الاولانيه ساحه الجبنه مع البندوره في النص قبل ما الاطراف تتقرمش، لانه الفرن اللي عندي مش زي اللي في المطاعم ابو 450 درجه الحراره، عندي يا دوب 250. بعدين بطلعها وبحط عليها الجبنه الموتزاريلا كمان، وبجيب الطماطم المجففه اللي هي عباره عن اذكى شيء في الدنيا، اذكى شيء في الدنيا الطماطم المجففه، بحطها وبدخلها الفرن. باي، اذكى بيتزا في العالم كله على الاطلاق. اوبا اوبا اوبا، هذا الشغل الصح. نيجي هيك يا حبيبي، اودي منها لمرتي، مرتي بتحب البيتزا، بتكيف عليها. طب احكي لكم شغله مجنونه على الاخر. البيتزا مع البطيخ، اذكى خبزه مع البطيخ خبزه البيتزا. ما هو خبزه وجبنه مع البطيخ، صح ولا لا؟ نحط شويه بيستو نعمل ريفرش للون. ايش هالروعه هذه، يا الله ما احلاها. ابي وهلقيت بنقول بسم الله مع انه لسه سخنه، بس مش قادر اصبر انا بنقول بسم الله. اذكى بيتزا في العالم. يعني مش عارف ايش احكي لكم، انا مش فاهم. يعني كل مره بنعملها بطير مخي، بضرب بالسقف، مش طبيعيه. اسمعوا، مش اذكى شيء في الوصفه هو الطماطم المجففه، انسى الموضوع، هو الخبزه المقرمشه هاي لحالها حاف، ومع ذلك بنغمسها في البيستو الرائع جدا هذا. يا إلهي، يا إلهي.